اهلا بيكم في ازاي الدليل العصري للانسان المصري. ازاي تعيش بمرتب 250 جنيه في الشهر؟ ازاي تعيش بمرتب 250 جنيه في الشهر؟ 250 جنيه ده مبلغ خرافي، مرتب هايل، بس المهم تقدر تتصرف فيه صح وهو هيكفيك وتعيش مبسوط اخر انبساط. بس تنظيم المصاريف هو الحل، والمسألة حلها في 5 خطوات. الخطوة الأولى، أول ما تقبض مرتبك انزل عند الجزار اللي عمرك ما هوبت ناحيته واشتري من عنده كيلو لحمة بحق وحقيقي، وادفع 45 جنيه زي الباشا. وعدي على بتاع الخضار، هات خضار وطماطم وبصل. وعدي على الفكهاني، هات لك 2 كيلو موز ولا أي فاكهة. وعدي على البقال، هات إزازة زيت و2 كيلو رز. ومنجه نفسك كمان بعلبة سجاير مستوردة علشان تنظف صدرك. وكده هتبقى صرفت 140 جنيه من ال 250. الخطوة التانية، روح البيت وادخل على عيال وامهم الدخلة المحترمة بتاعت راجل البيت اللي مشبرق الجو، ودي الحاجات لمراتك وخليها تطبخهم. لو سألتك جبت الفلوس منين لكل الحاجات دي، قول لها ما تقلقيش، وهي مش هتقلق لانها اساسا مش عايزة تقلق. وادخل ريح لك شوية على الغدا ما يخلص. الخطوة التالتة، اتغدى وكل كويس وخلي العيال وامهم ياكلوا وينبسطوا. وبعد ما تاكلوا قشروا موز وكلوا. العيال ما شافتش الكلام ده من سنين. وانت تقعد في جنب تشرب الشاي المتين وتولع لك سيجارتين من العلبة اياها. عايزك تنبسط على قد ما تقدر. الخطوة الرابعة، فاضل معاك 100 جنيه و10. خد العيال وامهم وروحوا السينما واتفرجوا على فيلم كوميدي من الافلام الحلوه اللي بتضحك دي. كده هيبقى فاضل معاك 10 جنيه. خليك كريم وهات للعيال وامهم فشار. وعايزك ترجع البيت تنيم العيال وتسهر لك شويه مع المدام. انت عامل احلى واجب ومن حقك تنام مبسوط. الخطوه الخامسه، موت. ايوه موت، لانك كنت كده ميت. والفرق انك لما تصرف الفلوس كلها في يوم واحد هتموت مبسوط، هتموت واكل شارب متفسح ومتهني، بدل ما كنت تموت في نص الشهر وانت ما عملتش اي حاجة من دول.